عن شأن يا عظيم الشان، يا من هو بكل مكان، يا سامع الشيخ الكبير، يا رازق الطفل الصغير، يا جابر العزم القسير، يا فاك كل عسير، يا حسبة الخائف المستقيم، يا من له التدبير، يا من لا يحتاج إلى تفسير، يا من هو على كل شيء قدير، يا من هو بكل شيء خبير، يا من هو بكل شيء بصير، يا مرسل الرياح، يا فالق الإصباح، يا باعجود والسماح، يا من بيده كل مفتاح، يا سامع كل صوت، يا سابق كل فوت، يا محيي كل نفس بعد الموت، يا عدتي في شدتي، يا عدتي في شدتي، يا حافظي في غربتي، يا مونسي في وحدتي، يا ولي في نعمتي، يا صحفي حين تقيم المدار.